سلام عليكم يكون كل قاتكم تقاتلت مدب زي إلشادي أبوستليك مشن زت حلالف ناياو قال مدبيو لوم دمانتي أونجيل ماتيوس معرف عصرت حدي قطر عسران شعتن قطر سلاسة زلو خفل الصحف بمنباب ناي كريستوس لبي بزبل أرسنا يلوم ملأختنا كم رئينا أب تخفل الصحف دما كم زبلنا يجزيابير قالينا ننبب وانجيل ماتيوس معرف عصرت حدي قطر عسران شعتن عسران سلاسة قطر سلاسان بحادة إزولو كنم ببينا أنا لوهي لبيون تحوت عرعتي فوكيس صوريون كالليل يمو عرعتي صورو كابايون تمهارو ننفسكم كأ عرفتي كترخبو إخومي أبزنببنا يقدس عف بعلو قويت يسوس كريستوس كابتم زتزاربو من زمهارو من تمرتي حادة إيو نسد ما بزعبا هيوت إيو تزاريبو يسوس كميز بلي لبي كمزلوو كميز أمسلي بحري كمزلوو بزعبا مننتون بحرون قويت يسوس بعلو زتزاربو إيو نايلون ملقتنا أتوكرنا نريئلو نا كريستوس لبس مچم أب هيوت كريستنانا زعابي موديل أرآيا مثالي عابنت جيرنا كنوستو زقبعنا نقرطلو بعلو اتنا هيوت مرحي زخونا بقويت يسوس كريستوس نمثل ود يسوس كريستوس كنمثل إنا دما تسأوعنا سازي عبت مجدي هيوت كنو عسكلنا كل جزينا عب خمزلنا نوسك خمزلنا نلوت خمزلنا اتقال أملاك عب هيوتنا يعي خمزلو زي عين خمزلو جزء رأسنا النريقلو ناي هيوت مستيات كلونا خخل علو نسدما اتي موديل نازخونه قويتا يسوس كريستوس ايو ناقونا تأمتنا ناقو النار أنا نعو النا مسلنا كن كيد إنا تسوينا انت زي كوينو نريون نتأمتون أبنت غيرنا مسالي غيرنا أرآيا غيرنا أبهيوتنا انو وسدو انت زي اللي كل جزي أبهيوتنا زدك منا زحل لنا بزع انقفاتات ناهيوت علوي سلازي مصحف قدس ما انت غيت دغمو نفساتكم دما ما انت غي حللا زبل نمنتاي زدكمن زحللن بزع نجر سلازلو زدكمن زحللن بزع انقفاتات ناهيوت سلازلو ما انت غيت دغمو نفساتكم دما كي حللا نابت جمار امنتكم دمدامي ان زخونه يسوس كريستوس تموتو يبلنا سلازي ناو تموتو نامن نابت جمار امنتنا دمدامي ان زخونه يسوس كريستوس نت امنتنا جمر امنتنا دما اقوز تقلل زدمدم يسوس كريستوس نابو خنري نابو خنطمت مصحف قدس يمهرنا مخنياتو ناب جزارسنا بزطمتنا ناب سبات بزطمتنا ناب كونتاتنا بزطمتنا بزح زدكم بزح زحل النجر سلازلو نا هيوتنا موديل ارآيا مثالي غيرنا كل كيزي انريو نعو بزرعنا قصر دما نفسنا ختحدس نفسنا ختتصنانا نفسنا ختبرتع اتقللو مجديو نا اغزيابير قال زمهرنا لو دما حدا ابنت كابو كنوسد انا ناي كريستوس لبي زبل سازن حنا كم ناي كريستوس زبل لبي وي كم ناي كريستوس زبل حساب كم ناي كريستوس زبل املغاخت الرأيا كلونا انا تصوعنا كم امنتي سازي كريستوس كما إذا أمثل إيو كما إذا أمثل لبي إنيرو اندحر إلنا أبزن ببنا يكفل الصحف زنقرنا نقر قالو بعلو يسوس انتايلو آني لوحي سلازي لوح زخوني لبي نيرو يسوس آني لوحي بحق حدث قال بزي أبهير إنا فلته قال أملاك دماء إنا تقلص قلو بومت عندما نا يسوس كريستوس سيوت إنا ترد بزخل قصري لبو متن كافو أيترف لبو
ምልዋጡ አይተርፍም ናይ እምኒ ልቢ ካባኹም ከውፅ ናይ ስጋ ልቢ ክበኩም ከም ዝበሎም ንእስራኤል እግዚአብሔር ልብ ዝልውጥ እዩ ቃሉ ልብና ተዘይለውጥዎ ማለት አተሐሳስባና አመለካክታና አራአያና አዘራርባና አካይዳና ተዘይለውጥዎ ቃሉ አባና ይሰርሕ ከም ዘሎ ነረጋግጸሉ ምክንያት የለን ማለት እዩ ስለዚህ ኢየሱስ ከመይ ዝአመሰለ ልብ ኢኔርዎ ተልና ለዋህ ልብ ነይሩ ለውሃት ናይ ጭካኔ አንጻር ስለዚህ ቃሉ ቅድሚ ምፍላጥና ጎይታ ቅድሚ ምፍላጥና ልብና ብዝተፈላለየ ጭካኔ ዝተመልአ ክኸውን ብዙሕ ተኽእሎ አሎ ምክንያቱ እቲ ዝመጻናሉ ዓለም ብዙሕ ነገር ስለ ዝምህረና ናብ ቃሉ መስመጻና ናብ ጎይታ መስመጻና ናብ ህይወት መስመጻና ግና ካብት መምር ሓቂ እናተማሃርና ብዝኸድና ቃሉ ንልብና ክዱስ ዘኽትን ክፎ ምጀመረ አነ ለዋሄ ከም ዝበለ ጎይታ ካብኡ ተማሂርና ልብና ክልወጥ ይጀምር ጨካን ልቢ ብለዋህ ልቢ ክትካ ይጀምር ከም ዝኽገብር ዝኽእል ጎይታ ጥራይ ልቢ ክልወጥ ዝኽእል አእምሮ ክሕድስ ዝኽእል አመለካክታና ራእያና ክቅይሮ ዝኽእል ጎይታ ጥራይ ብናይ ቃሉ ሓይሊ ስለዚ ናይ ጎይታ ልቢ ከመይ ዝአመሰለ ለዋህ ንሕናኸ እንታይ ዓይነት ልቢ እዩ ክልወና ዝግባእ መቸም ንልብና ክንፍትሾ ይግባእ እዩ ናይ ሰብ ልቢ ኣዝዩ ጎራህ እዩ حسوم يو من كستوعلو يخيل يبلنا نا እግዚአብሔር ቃል ኣብ ኤርምያስ ምዕራፍ 17 ስለዚህ ልብና ንፈትሽን ንመርምርን ይብል አመደ ቀሲናሲ ልብና ንፈትሽ ንመርምር ይብል እንታይ ዓይነት ልብ ኮን እዩ ዘለና ናይ ጎይታ ዝመስል ልቢ ናይ ክርስቶስ ዝመስል ልቢ አለና ዶንበርከ ልብ አገዳሲ ኢና አምላኽ ልብ አገዳሲ ኢና አና ልብ አገዳሲ ኢንሰብ ስለዚህ ገዛእ ርእስና ብመንጽር ጎይታ እናዓቀና ኢና ንዓቢ ንልወጥ ከም ዘለና ከነረጋግጽ ንኽእል ቀፂሉ ዝበለ እንታይ እዩ ልበይ ትሑት እዩ ዝብል ቃል ኣለዎ ልበይ ትሑት ጎይታ ዓቢ ኹንሱ ስልጡን ክንሱ بتباب استملئ بجرما استملئ بحيل استملئ كنسو جن بحريو تحوتي زجرم نجري سلطون كنسوس نحادو قا عين عقنيو يبلنا إيو بزعبا እግዚአብሔር كزاركو እግዚአብሔር سلطون كنسو عاري كنسو كبر كنسو نايزل عالم نجوس كنسو علامات زفتر أملاك كنسو كبرت أبابو فلتاتو دارت زي بلو وسن زي بلو كنسو حيلو عقمو موادادرتي زي بلو كنسو زنقون كبرتون حفتون مجرشتا زي بلو كنسو مزغلو قوتيرنا زين ودقو كبرن تبابن زلو قويتا تحوتيو يبن نغسكي تحوتيو زبلك على نغسكي زي تحوتي سلازي عب سبعي عدق توتعو نباخي خمتسيو زبل تنبيتاو قال قالو سلازي بزعبا قويتا يسوس كريستوس يتزاريبو تحوتيو عب سبعي عدقي زوطع كم برطعات نغستات اقوى عب افراس توتعو اي مسنيو تحوتيو سلازي قويتا انتايلو لبي تحوتيو بونت سب منفساوينتنا ترد أخيد كله ناب عملاخنا قرب أخيد كله لبوب على እግዚአብሔር إننا ترث أخيد كله تحتنا زبال هيوت يكلبس نشمر كابتم عبيتي ناي منفساوي هيوت مجلسي عب هيوت أمن تدمى انتايو تيلنا تحتنا تحتنا مسعر أيكونن تحتنا دخوم مخان أيكونن تحتنا
መንፈሳዊነት ትሕትና ንጎይታና መሰልካ ምኽያድ እዩ ትሕትና ናይ ክርስቶስ ልቢ ምውናን ስለዚ ትሕትና አንጻር ትዕቢት እዩ ትሕትና እንተዘየለ በአንጻሩ بتعبيت نخدم الله عابي تقولوا الله لو هات أنصار شكاني كم زخوني تحت النادمة أنصار تعبيت إجزابير دما ما قدو كله مسماني تلكم مستعوتاتي كل خلوهم كم زي بلهم زخونوا كل النافلت ومنهم كم زي فلتوا زخونوا نناي جزع رسوب إيجو زموتو كل زقبروا زبلة بتحتنا زقبروا أملاخ ما قدموا سقومي أملاخ نتحوتات سجايهم يبلنا نجزاهير واو أملاخ نتحوتات سجايهم نعبيات جنا يمعتهم نعبيات سيدنا يكون زمعتهم أجزاء بعلي زمعتهم بركة أجزاء أنصار تعبيت دما نايت زودق ملأخ ناي لوسيفر بحري كاب سماي نام مدرنا بسيول كم كمال الزقبرة نلوسيفر تعبيتي سازي تعبيت نايت زودق ملأخ ناي لوسيفر بحري تحت الناقنا ناي كريستوس بحري لبي تحوتي سازنا تحتنا خن كيت كلنا نا تسعرنا يكوننا نخيد نا دخمنا يكوننا نخيد منفساويا نخونا إنا نخيد نكريستوس إنا مثلنا إنا نخيد ساز جزء رسنا مسكالوت أيكوننا كنورا درازلنا أرأي جرنا نوسدو نتي قويتا كبري قالنا كريستوس لبي بحري انتا يتيلنا فكر أبناء كريستوس هيوات المجدن كله دعريهم فقري إنا نرئي فقري إنا نمهار فقر دما بالتدبار كسب موت عم مسكال بمئزاز إيو أرئينا كالكالات زحالفة إيو بتدبار إيو فقرو جليس لنا جنا حات عن كلنا جنا سلعتو كلنا جنا موتان كلنا إيو أفكرنا سيز أفكرنا كله ما بقى سمخنيات عبانا يرخبن مالتي ما بقى سمخنيات نخفكرنا سي ما بقى سمخنيات عبانا يرخبن تبقى زعروسو تبقى سيو أفكرنا مالتي مخنيات يقولون فقرو درت يقولون فقرو بزي مخنياتيو أفكرنا كم تزلنا يؤيو أفكرنا جنا حات عن كلنا جنا سألعتو خلنا إيو أفكرنا سازي كاب كريستوس إنه مهارونا قر انتايو ناي كريستوس سيوات ناي كريستوس مقد انتايو فقري أنت أرسل إيو ناي فقري تقاران دما سل إيو حد أماني لبو بمنفس قدوس حيل الناترتعي بفقري إنا ملئ إنا تحدثي انت زي كيدو بسأل إي إنا تملئ نخخيد عابي سفر إيو زلو سلازل لبنا بمنتاي ملئسي فتسيمنا خنا الرقاقز يقبعنا كالنا كريستوس هيوت ويكانا كريستوس لبي بمنتاي تملئو عندها إلنا بدنقات زتملئ دنقات إيو روحي دنقات دما أنصار كفاءتي لبنا روح تزي كوينو دنقات إي تزي كوينو بخفاءت إنا تملئ إيو زخيد سازخول لشع نحادا نقر ناتو تقارانا خمزلوا بادو زخوني هيوت يلن بحادي إخا تملأ مالتيو بتناي كريستوس لبي بتناي كريستوس حساب
بتناي كريستوس بحري هيوتنا ناتمل أي قيد كم زلو أتصبقنا نفلت جبانا كارنا كريستوس لبي انتاي وندهر إلنا محاري بمحرت زتمل أي قويتاي بمحرت زتمل أي قويتاي محرت دما أنصار يقرأ زي مبال سازي حادثة منفساونا هوني نكريستوسنا مسألة أن عبيه نود أملاك مساليون أرأيون جيرو اندحر يعبي على خينو لبو بمحرت النهتمل أي سقيد يقرب حالي إزخو بأنصارون كريستوس اللي بتزيبلنا دما تقيمت نخون يقرأ زين بالنخون وشتنا بحنا مفداي زتمل أي يخون بومت أندما من ديابلوس أبيوتنا سفر بوتا نهابنايو نقيد بارلومي انتاي كمي زبالي لبي نيوتنا تقوت إرو كمزلو كان الرقاقز يقبعنايو نتوم أمنت تبحللنا قال دما كم بقولكمي أب فيليبي قال أي معرف كاب قصر حادق ساب قصري كلت زلو كفل صحف كانوا ببو إنامو بو تسألينا كان ودينا أب فيليب قال أي معرف كاب قصر حارق صاب قصر خلته كم زبل صحف نركب ان بعرس قال متصنا نعب كريستوس ويس قال دبسا ناي فقري ويس قال حبرة منفس ويس قال محرة دنقاتين انتولو بحانتي حاسب بمخوانكم بحانت فقري بمهلاوكم بحانت نفسكم حدا بمحسابكم حاجو سيملؤ ويبل حانتو كوان رأسيت عمل بمبال ويس نوداسي خونتو ايتو قبرو بتعتنا قنات حدا نتحادا كابرؤسو عبليس ويرعايو نفس وكف نمس ايدما انبر نفس وكف نرؤسو زحشو ايت امت يبل واو بارو لك كمناي كريستوس لبي كمناي كريستوس بحري كلوانا ندحر كوينو نثم قدسان ناي حدش كيدان زتنغروم ازيو اتعب كريستوس يسوس زنبر حساب عباخاتكم يحلو لبتقصر حمشتي اتي عب كريستوس يسوس زنبر حساب عباخاتكم يحلو أرأينا نسيو مثالنا نسيو موديلنا نسيو لبنا بمنتاي تملي إلو نابي قصي خز عبي زلو كابقالو لومي نلبنا خنري أمو بتتخكل موديلنا أرأينا زخونا كريستوس يسوس نلبنا عاكينا بتعملاخ زحانس أسألنا مجد بؤو ناتلوتنا نعبنا كن كيد لو مجزي أبهير بقالو جيرو يمهرنا قالو كبر نقويتا يقول كنسألينا زي أبهير لومي كم زيز عمسلي ناي كريستوس لبي كبنا قويتانا مسقنا كالنا قالكا نابانا لومون سلزل عكاي أنا لوهي لبي دما تحوت كم زبالكا بشم يسوس كريستوس يسأل له كاب قدوس كالكا زتل عليه لومون نلبنا كتنكفو نلبنا قدوس سو صبر لبي قط لبي كتبنا صوري لب فتر اللي صنع منفس دما عوشت أي حدث إلو داويت كم زسألي لوبي لبنا بإيسوس كريستوس نازراو الشمكة تصريو بزع نجر كابز حازو كابز ورسو نجر كتصريو ناي كريستوس لبي فكار لبي لوح لبي تعوت لبي محاري لبي دنقاتي لبي نلبنا ختمالو بشم يسوس كريستوس اسأل له قال كان لبنا اغزي ابير كدوسسو كتنكفو
كتلوطو حدش لبي كتبنا حدش منفس دما أوشتنا كتحدر اسألله حدش لب خبابكم حدش منفس دما أوشتكم كحدر تبحيلو خم تسحفي يسأل الله لومي بإيسوس كريستوس حدش لبي ناي كريستوس لبي ني أملاك لبي كتبنا أمرنا الرعايانا سما معنا زراربانا أكايدانا أنبابرانا ناي يسوس كريستوس هيوات زقلس كخون نلبنا خطن كفو ناي كريستوس لب زلو مسوات كنكون بمنفس قدوس حيلي كتن كفنا يسأل الله لبنا زرسحي لبنا زحازي لبنا زقية مزبل كله بدم كريستوس كحسب كسري كنصه زتعسري أمره خفتح بشن يسوس اسأل الله زتتحز لبي بإيسوس كريستوس نزع خوص يسأل الله نديابلوس سفر عيتعبو تبعيلو خم تسحفي ديابلوس حازو زبل سفر كله يلقو الله بإيسوس كريستوس نازراوشم زلقاق يخون لوم غزي أبهير زتسبر لبي كتزننو زتقود لبي كتفوسو بإيسوس كريستوس نازراوشم نحرت مقبار زعب يوم السبات لومي كدوسسهم نابي قريتها منفس كموصو نلبم كتهدو بمنفس قدوس حيلي نلبم كتفوسو باسم يسوس صلله زحازانو يصنعنعو زدخوم يبرتعو زودقو يتسعو زتغاغي يملسو بإيسوس كريستوس سم ناتكا قدوس منفس እግዚአብሔር ነፍስ ወከፍ ሰብ ከገልግሎ ይጽልልሁ ናይ አምላክ ሰላም ናይ አምላክ ዓረፍቲ ኣብ ህይወቶም ይኹን በኢየሱስ ክርስቶስ ያው ስም አሜን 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 ክብር ንጎይታ ይኹን ናይ ሎም መልእኽትና ኣብዚ ወዲና ለና ሓደ መተንባህት ኣለና ንእኽነግረኩም እሞ ክንወዲና ኣብ ኤልሻዳይ ባይብል ትሬኒንግ ሰንተር نزحلف حمشت عمتات ناي حد عمت ناي مصحف قدوس ناي سيرتيفيكيت تمرتي إننا مهارناينا أزيو عمي أزغوني أب قدوس عف يوتكم كسرت زقبر منفسكم زنق يأمركم زحدس يوتكم كأزلوت نعكم كونكم نتولد نبرخت نخد كونو نعقل قلت زعتقوكم أزيو تلك أزغوني ناي اغزياب هيركال أبزي بايبل سكول نزحلف حمشت عمت كن مهرت أني هنا سلازي كملوا كفل علامات دما بس حسبات مسيوم ناتهم هاريوم كاب أفريقيا كاب أوروبا كاب أكلاي مبرق كاب أمريكان كندا أستراليا بس حتى مهارو مسيوم أبزي بيتمرت تمهارو مالو نزحلف حمشت عمتات للشحن 350 تمهارو ميرنا لهم سلازي كاب بس حسبات دما بزح مسكرنتات دماء سمعنا لنا هيوتهم كل وقت كعبي خلو نعم كوينو من خالقات كثر في خلو دماء رئينا لنا سلازنا إذا برخت استقافل تخد كونو شاد شاي زوريا حجق مزقبا جميرنا لنا عمت حاجة جزيئنا مزقب سلازي ناي مزقبا أوان سلاز تقفتي إذا ما تنبحتا الزنوغروكم زلخو شاد شاي زوريا حدش تمحارو أبزي الشاداي بايبل تريننج سنتر مسيخم نحد عمت ناي سيرتيفيكيت ناي مصحف قدوس تمرتي كتمهارو كتبابعكم يدلي أبصومن حدا جيزي بزوم لايف إنا نمهر ساعات قدما نخلو بزتعمي نتوم أب أفريقيا أوروبا ما أكلاي مبرع أزولهم بناتكم تايم زون إنا نمهر مش درس عشمنته أب أمريكان كندا أستراليا زولهم دما بناتكم تايم زون مشت إنا نمهر سازيتي ساعات متشئ أوفلاين ون كتمهارو تقوليهم أب ساعات استزيت عمكم أب أوفلاين ون كتمهارو تقوليهم سلازة أبز بيت مرتز مسيحهم كتمهارو كتبابعكم يدلي إتي ناي ممزقبي لينك أبز ناي كومنت سيكشن ناي يوتيوب كومنت سيكشن إتي لينك أوهم قدفلكم هنا نتي لينك مستوكم مو نابناتنا ويب سايت يو زوصدكم أبتي ويب سايتنا مسوصدكم دما أبقو ممزقب اللينك اللي خريقكم ويب سايتنا نزي إذا مثل سلازي نابزو كم زع مثل ويب سايتنا كوصدكم يسكرول مسقبركم أبت مودعتا ساين أب زبل ألو
نتا ساين اب تبل مستوكم ما ابز ساين اب تبل الله نع مستوكم ما زي ساين اب تبل مستوكم ما نشتي فورم ختم سالكم يا نزي فورم زي شمكم ايميلكم ناي واتساب قطر تليفونكم مليهم اكاونت كرييت غبروا اكاونت كرييت مسغبركم باسورد ناتكم هيبكم اكاونت كرييت مسغبركم نابانا تي حبريتا قم نابزنا بامريكا زول اوفيسنا كمصيو كابزا امريكا زول اوفيسنا دما ناتنا ستاف دويلوم بزعبات بيت تمرتم ملو حبريتا كبوكم يم حطو تديكم دما نعاتهم تحتوم مجلس خبوكم يم زي توسخ حبريتا تدليو بقتا بتليفون دويلكم كتمزغبو تدليون كابت زلكم معدين امريكا مأتو غيركم اب 310 شمونت 4 دويلكم بوساب كونتاكت تقبرنا تقوليهم بقون كتمزغبو تقوليهم كابت زلكم معدين امريكا مأتو غيركم 310 شمونت 4 شمونت 0 بوساب دويلكم كونتاكت تقبرنا تقوليهم هذه عبزي شارشاي زوري اي حلفكم بحقي كم تباركوا هيوتكم كم زلوت دما كرغاغص لكم يدلي ويتا بزح يباركم اذا ملأخت زنا بوز حسابات كبصح شر نغبرو بزي نهياو قال ملأخت تباركوا تلكم دما لايك غبروت يوتيوب مملي سكوريو سبسكرايب زي غبرنا سبسكرايب نغبر ويتا بزح يباركم بروخاتكم